هننفذ في فيديو النهاردة الغرزة دي بتتكون تكرارها من سطرين، وليها وش وليها ظهر. دوت الظهر بتاعها ودوت الوش بتاعها. غرزة سهلة جدا ولطيفة، وبتنفع برضو ان احنا نستخدمها في نماذج كتير. هتبقى حلوة جدا لو عملناها في سكارف، وهتبقى حلوة جدا لو عملناها في بلوفر، وتبقى في الكابات، وممكن برضو في الشنط هتبقى حلوة. المفروض ان الغرزة دي بنشتغلها هي تكرار سطرين. احنا بنشتغلها دايما من اليمين للشمال، ونقص الخيط ونشتغل باللون التاني ونفضل شغالين بنفس الطريقة دي عشان الغرزة اللي في النص دي تبقى باينة دايما بألوان مختلفة. النهاردة هنشتغلها بطريقة تانية. احنا هنختار الألوان اللي هنشتغل بيها، فلنفترض ان احنا هنشتغلها بلونين بس. هيبقى كل الوردات ديت او الغرز جنب بعض ديت هتبقى بلون، وهيبقى الخط اللي تحت ده بلون، فهتختاري لونين. عايزة تعمليها بمجموعة ألوان هتختاري مجموعة الألوان. هنبتدي نشتغل على طول. أنا مستعملة خيط صوف، ومستعملة معاهم إبرة ألومنيوم رقم 3.5. الخيط اللي هتبتدي بيه في الاول هو هيكون الخيط الاساسي او اللون الاساسي. اللون اللي هتختاريه هو هيكون اللون الاساسي للبلوفر. فخدي بالك من الخطوه دي. اول حاجه هنبتدي نعمل مجموعه من السلاسل. مجموعه السلاسل دي هتكون تكرار الرقم 3، وبعد كده في الاخر بعد ما بنعمل العدد اللي احنا عايزينه هنزود غرزة واحدة بس. هبتدي الأول هعمل غرزة البداية بالشكل ده، وهدخل فيها الإبرة وهقفل عليها، وهبتدي أعمل مجموعة سلاسل تكرار العدد 3. يعني 1 2 3 4 5 6 وهكذا 3 6 9 12 15. وفي الآخر بعد ما بتعملي العرض اللي انت عايزاه للقطعة اللي هتشتغليها بنزود عليهم غرز. هكمل مجموعة غرز ونرجع مع بعض. أنا عملت 21 غرزة. أنا بس عاملة نموذج، فعملت 21 غرزة تكرار العدد 3، وفي الآخر هزود سلسلة واحدة بس زيادة. بعد ما عملنا كده هنسيب أول غرزة إحنا طالعين منها، وهنخش في الغرزة التانية. هنعمل في أول سلسلة غرزة حشو، وفي تاني سلسلة غرزة حشو. يبقى ابتدينا بغرزتين حشو في الشغل بتاعنا. أول حاجة عملنا 2 غرزة حشو، بعد كده هعمل 2 سلسلة، وهسيب قصاد الاتنين سلسلة اتنين سلسلة من تحت، وهاجي في السلسلة رقم 3 وهعمل غرزة حشو، وهكرر هعمل 2 سلسلة، وهسيب تحت 1 2 سلسلة، وهاجي في السلسلة رقم 3 هعمل غرزة حشو، 2 سلسلة، وهسيب قصادهم 1 2 سلسلة من تحت، وهاجي في السلسلة رقم 3 هعمل غرزة حشو. وهنفضل شغالين كده لحد آخر السطر، وهيتبقى معانا سلسلة واحدة بس في الآخر هقولك هنعمل فيها ايه. خلصت السطر بتاعي كله بقى شكله كده اهو. اتبقى معايا في الآخر هنا بعد ما اشتغلت كل الغرز بتاعتي هيتبقى معايا غرزة سلسلة واحدة هدخل فيها برضو وهعمل غرزة حشو، ومش هغير اللون هنا اهو، لا لسه بنفس اللون. هرتفع 2 سلسلة، 1 2 سلسلة، وهلف الشغل على ظهره. نفس المكان اللي انا طالعه منه بالثلاث سلاسل هلف الخيط على الابره، نفس الغرزه اللي انا طالعه منها هلف الخيط على الابره وهخش فيها وهعمل اول غرزه عمود بلف. يبقى اول سلسله طلعت من مكان طالعه من غرزه طالعه منها بالثلاث سلاسل عملت فيها غرزه عمود بلف. بعد كده كل الفراغات اللي عندي هشتغل جوه الفراغات دي، بس هشتغل جوه كل فراغ 3 عمود بلف. هلف الخيط على الابره وهخش في الفراغ، في اول فراغ هيقابلني اهو هخش فيه وهعمل 3 عمود بلف. 1 هلف الخيط على الإبرة وهخش في الفراغ وهسحب الخيط وهطلع من حلقتين ومن حلقتين، ادي تاني عمود بلفة. هلف الخيط على الإبرة وهخش في نفس المكان وهسحب الخيط وهعمل ادي تالت عمود بلف. عملت في الفراغ 3 عمود بلف. هخش على طول على الفراغ اللي بعديه بدون اي سلاسل وبدون اي حاجة، هلف الخيط على الإبرة وهخش في الفراغ اللي بعده وهعمل 3 عمود بلف. والسطر ده كله هشتغل كده، كل الفراغات اللي موجودة عندي هخش جوه كل فراغ وهشتغل فيه 3 عمود بلف بالشكل ده. هلف الخيط على الإبرة وهخش في الفراغ اللي بعديه وهشتغل فيه 3 عمود بلف لحد ما اوصل لآخر السطر بالشكل ده. هكمل السطر ونرجع.
كملت السطر كله بالشكل ده لحد اخر فراغ. باقي عندي هنا في الاخر الاتنين غرزة سلسلة اللي انا كنت اشتغلت فيهم. هلف الخيط على الابرة، مش هشتغل في السلسلة دي، هشتغل في السلسلة دي اخر واحدة خالص، هخش فيها تحت الحلقتين وهعمل عمود بلفة بس مش هكمله، يعني هطلع من حلقتين وهسيب الحلقتين التانيين اللي على الابرة عشان انا هغير اللون. هجيب اللون التاني اللي انا هستخدمه وهحطه كده على الإبرة، دي أسهل طريقة نغير بيها الخيط، وهطلعه كده من تحت الحلقتين وهقفل عليه بسلسلة بالشكل ده. هلف الخيط على الشغل على ظهره. في بقى أنا حركة هنا بعملها في الغرزة الأولانية بس، شايفين الخيط اللي احنا سايبينه تحت ده، احنا مش هنقص خيوط خالص، احنا كل ده هنشتغل بيه. هاخده معايا كده مع طرف الخيط بتاع بداية السطر بالشكل كده هم الاتنين، وتحت اول غرزة بس هعمل غرزة، تحت اول غرزة اهو هعمل غرزة حشو، واخدة بس الخيطين معايا في اول غرزة، بيخلي الشغل نضيف في ظهره بالشكل ده اهو. في اول غرزة بس خدت معايا الخيط اللي انا ابتديت بيه في الغرزة الاولانية بس، بيخلي الشغل من الجنب كده شكله نضيف خالص، وهسيبه خدته بس تحت الغرزة الاولانية. الموف بقى البينك التاني اللي انا اشتغلت بيه، انا اشتغلت في اول مكان طلعت فيه عملت فيه غرزة حشو، تاني غرزة برضو مش تاني غرزة بقى، شايفين الفراغ الأولاني اللي موجود هنا اهو، ده أول فراغ في السطر هخش فيه وهعمل برضو غرزة حشو، يبقى مكان ما أنا طالعة عملت غرزة حشو، وفي أول فراغ هيقابلني في السطر ده هعمل غرزة حشو. هكمل كأني بعمل السطر الأولاني تكرار، هعمل 2 سلسلة وهسيب ال3 غرز دول اللي عملتهم وهخش في الفراغ اللي بعديه هعمل غرزة حشو، 2 سلسلة وهسيب ال3 غرز دول وهخش في الفراغ، انا بشتغل في الفراغ على طول 2 سلسلة وفي الفراغ غرزة حشو، 1 2 سلسلة وفي الفراغ اللي بعديه هعمل غرزة حشو، 2 سلسلة وفي الفراغ اللي بعديه هعمل غرزة حشو، وهكمل كده طول المساحة اللي انا عاملاها 2 سلسلة وفي الفراغ اللي بعديه هعمل غرزة حشو، وبعد كده 2 سلسلة بالشكل ده. في الاخر هنا عملنا ايه؟ عملنا عندي الفراغ ده بعد ما عملنا اخر 2 سلسلة هخش في الفراغ الاخير ده برضو وهعمل فيه غرزة حشو. عندي هنا اهو بقى العمود بلفة اللي كنا طالعين بيه وال3 سلاسل، هخش ما بينهم الاتنين عشان انهي السطر، المفروض ان انا هعمل غرزة حشو، بس انا هنا مش هقفل غرزة الحشو عشان انا هغير اللون. هجيب اللون التاني، انت ممكن تفضلي شغالة باللونين مفيش اي مشكلة. هجيب اللون التاني اهو وهحطه برضو تحت الحلقتين وهسحب الخيط وهقفل عليه بسلسلة وهرتفع 2 سلسلة وهلف الشغل على ظهره. هاخد برضو الخيط البينك ده اللي هو بتاع اخر سطر، انا باخده بس في الغرزة الاولانية عشان يبقى الشغل بتاعي في الجنب نضيف. هلف الخيط على الابرة ومن نفس المكان اللي انا طالعة فيه بال3 سلاسل هخش كده تحت الحلقتين وهسحب الخيط وهطلع في نفس المكان هعمل غرزة عمود بلفة. هسيب الخيط البينك خلاص وهكمل اخد الابيض معايا بس دور واحد كده عشان نثبته يبقى شغلنا نضيف. هلف الخيط على الابره، هشتغل فين؟ في الفراغات اللي انا عملتها دي. هرجع تاني اكرر في نفس الفراغات هعمل 3 غرزة عمود بلف. انا هسيب البينك كده بس الابيض معايا غرزتين او حاجة عشان خاطر الشغل بتاعنا يبقى نضيف. ادي 1 2 3 غرزة حشو غرزة عمود بلف. هشتغل فين؟ في الفراغ اللي بعديه على طول كأني بكرر السطر التاني. هعمل 3 غرزة عمود بلف، 1 2 لف الخيط على الإبرة واخش في الفراغ 3 عمود بلف بالشكل ده. هلف الخيط على الإبرة واخش في اللي بعديها على طول وهعمل 3 عمود بلف، وهفضل مكملة كده لحد ما اوصل لحد آخر السطر.
بالشكل ده. وصلت لحد اخر السطر. انا عندي هنا بس ملحوظة، اللون ده بيفضل معايا واللون ده بيفضل معايا واللون التالت بيفضل معايا، كل ما بوصل للجنب بغير اللون باخد الخيط اللي هشتغل بيه. يعني مثال، احنا هنا خلصنا الاخر 3 غرز عمود بلف، هلف الخيط على الابرة، هشتغل فين؟ في اخر غرزة حشو موجودة عندي هنا، هدخل فيها تحت الحلقتين وهسحب الخيط وهطلع من حلقتين بس، ما قفلتش. هسيب بقى الخيط الابيض ده وهاخد الخيط البيج اللي انا كنت سايباه تحت، اللون التاني مهما كان انتي مستعمله، وهخش بيه كده تحت الحلقتين وهقفل عليه بسلسلة وهلف الشغل الناحية التانية. هاخد برضو الابيض معايا زي ما بنقول دايما تحت بس الغرزة الاولانية، هخش في نفس المكان كده وهسحب الخيط وهعمل غرزة حشو وهسيب الابيض ده خلاص. وهنكرر نفس السطر اللي احنا كررناه في الاول وفي البيج، هخش ما بين الغرزتين هنا في اول فراغ وهعمل غرزة حشو، 2 سلسلة، غرزة حشو، 2 سلسلة، غرزة حشو، 2 سلسلة، وهفضل شغالة كده لحد ما اوصل لحد اخر السطر 2 حشو غرزة سلسلة. كملت السطر كله 2 سلسلة غرزة حشو، 2 سلسلة غرزة حشو، 2 سلسلة غرزة حشو، لحد ما وصلت خلاص لحد اخر غرزة عندي. بخش هنا ما بين الاتنين العمود والثلاث سلاسل اللي كنا ابتدينا بيهم بالشكل ده وهسحب الخيط، بس مش هقفل الغرزة. بصوا زي ما كنت قلت لكم، هناخد بقى الخيط البينك هنخش بيه تحت الحلقتين كده وهنرتفع 1 2، هنقفل عليه بسلسلة وهنرتفع 2 سلسلة وهنلف الشغل الناحية التانية اهو. هاخد البيج معايا برضو تحت اول غرزة بس. بص الشغل بيبقى نضيف ازاي، فكرة ان انا باخد الخيط تحت اول غرزة دي بتخلي الجنب بتاع الشغل لو انت عاملة سكارف او حاجة بتبقى شكلها نضيفة جدا، مش محتاجة تنضفي. باخد كده بعمل في نفس المكان اللي انا طلعت منه بثلاث سلاسل وبعمل غرزة عمود بلف وهسيب اللون البيج خلاص، وهبتدي اكرر تاني تحت كل الفراغات بتاعتي، كل فراغ فيه هعمل 3 غرزة عمود بلف. تكرار بقى، هو سطر بنعمل غرزة حشو، نبتدي السطر بغرزتين حشو، 2 سلسلة غرزة حشو، 2 سلسلة غرزة حشو، 2 سلسلة، والسطر اللي بعديه بنرتفع ب3 سلاسل ونعمل عمود بلفة، وبعدين بنخش في كل الفراغات اللي معانا زي ما احنا شغالين كده نشتغل 3 عمود بلفة. هو كده ده تكرار الغرزة كلها، هم سطرين بس. الفكرة في تغيير الألوان بتخلي الشغل شكله تحفة، هي غرزة جميلة جدا لما بنغير معاها الألوان بتبقى شكلها حلوة خالص. ادي عملنا 2 3 عمود بلفة، نخش في اللي بعديها على طول ونعمل 3 تاني عمود بلف، وبنفضل شغالين بقى بالشكل اللي انت عايزاه. هي غرزة سريعة وسهلة ما بتاخدش وقت خالص وبتكبر بسرعة وشكلها في منتهى الروعة. ممكن تكرريها بلونين، ممكن تكرريها ب3 ألوان، ممكن تعمليها كلها بلون واحد براحتك زي ما انت عايز، بس الفكرة ان الألوان اللي انت بتستخدميها بتفضل معاكي، ما بنقصهاش خالص غير في آخر الشغل لما بنخلص. ادي 1 2 3 عمود بلفة. ادي شكل الشغل، بصوا الغرزة تحفة حلوة ازاي. وهنيجي في اخر السطر برضو زي ما بننهي في اخر غرزة حشو تحت الحلقتين هنخش فيها وهنطلع من حلقتين وهنغير اللون، بيبقى موجود معانا الخيط التاني اهو، هنلفه كده وهنقفل عليه بسلسلة وهنشد الخيط ده وهنلف الشغل الناحية التانية وهنبتدي نكرر نفس الفكرة. برضو باخد البينك معايا تحت اول غرزة، بعمل سواء كانت غرزة حشو او غرزة عمود بلفة وببتدي اكرر نفس الشغل تاني. دوت ظهر الغرزة وادي الوش بتاعها. بصوا شكلها جميلة ازاي، والوان بتبقى حلوة خالص، كل ما بتكرري الوان كل ما بتبقى كويس. لما بناخد الغرزة اللي بقولكوا عليها تحت الشغل معانا، بصوا الشغل من الجناب بيبقى نضيف ازاي، مفيش اي بواقي خيط اهو،
بتبقى كمان متثبتة، غسلتيها بقى عملتي فيها اللي انت عايزاه، بتبقى قوية وما عندناش خيوط مقصوصة. فالفكرة دي لطيفة جدا، غرزة حلوة جدا لما بنعملها بالالوان بتبقى جميلة قوي. ممكن تكرريها بلونين بمجموعة الوان زي ما انت عايزة. ادي الغرزة بتاعتنا برضو في لون تاني، الالوان حلوة جدا، غرزة سهلة وبسيطة وتنفيذها سهل. ده كان الفيديو بتاعنا النهاردة، ولو في اي كومنتات سيبوها لي في الكومنتات وانا هرد عليها على طول. واتبسطوا بشغلكم واشتغلوا يا جماعة، شغل الشتوي، الشتوي خلاص اهو داخل علينا.